الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. انا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. انا اشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا هدانا الى دار السلام. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. صلى الله عليه وعلى آله وصحابه الذين قاموا بقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر, الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع آمال أخرى قد سبقت في الخطبة قبل هذا العشر ذبح الأضحية بالإخلاص وصدق النكية وصدق النية وبين نبيه

الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. فقد قال عليه الصلاه والسلام ما عمل ابن ادم من عمل يوم النحر يوم النحر احب الى الله من اهراق الدم وانه لياتي يوم القيامه بقرونها واشعارها. وأغلى فيها وإن التمال ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض خطيبوا بها نفسها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد <applause> وقال أصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الاباحية قالت سنه ابيكم ابراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شهرة حسنه قالوا الصوف يا رسول الله قال بكل شعرة من الصوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقال عليه الصلاة والسلام ما وجد ساعة لأن يضحي فلم يضحي فلا يحضر مصلانا الله أكبر الله أكبر لا, أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال ابن عمر الأضاحي يوم لبعض يوم الأضحى وعن المثل مثله وهذا بعض من الفضائل وتعلموا من علماء المسائل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد نعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين